بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله بخير وعافية. جماعة، حاليا انا في بورمل، في قلب بورمل. جيتكم بهذا l'appartement F4، انا نبيعو فيها بعقد موثق فردي ودفتر عقاري. هاد الشقة جماعة مساحتها الإجمالية 107 متر مربع وتحتل كامل الطابق، يعني راهي niveau d'étage. الحاجة المليحة والشابة فيها جماعة أنه كل غرفة عندها بابها الخاص، يعني خصوصية تامة لكل أفراد العائلة. حتى الصالون تاع جماعة راهو كبير وواسع ما شاء الله، بديكور عصري وإضاءة ال LED، يعني بزاف حاجات ما شاء الله. ما نسوش نذكروا جماعة، أول ما تدخل هاد الشقة راح يستقبلك couloir طويل أنيق، صراحة يعطي إحساس بالفخامة وتنظيم. كل غرفة جماعة كما قلنا عندها بابها الخاص، خصوصية تامة لكل أفراد العائلة. هاد l'appartement جماعة راهي معلنة للبيع، جاني العرض تاعها راهو جديد وحصري. حتى الكوزينة جماعة راهي ما شاء الله تبارك الرحمن، المطبخ تاعها راهو مجهز كما راكم تشوفوا فيه بطريقة ذكيه، مطبخ واسع بخزائن خشبيه منظمه، مساحة يعني كما نقولوا حنا للنساء يعني ال plan de travail، الله يبارك، يعني عندها وين تخدم شقاها. Bon، في بلاصة تاكل فيها bien sûr فيها براحتك مع العائله، اضاءه مريحه. صدقوني يعني عرض ما شاء الله تبارك الرحمن. بوجماعة اللي عنده اهتمام فيما يخص هذا الشقة راه وقت مناسب باش يتواصل معنا، وان شاء الله راح ربي يسرها وتكون من نصيبه.